ما يأتي مع الليل سوى الموتى، فمن ذا يرجع الغائب للأهل إذا ما سدت الظلماء دروبا أثمرت بالبيت بعد تطاول المحل. وإن الليل كرجف أكبد الأطفال من أشباح السوداء، من الشعب اللوامح فيه مما لاذ بالظل من الهمسات والأصداء. شعاعك مثل خيط لابرًا يسده الحب إلى قلب ابنتي من باب داري من جراحاتي وآهاتي. مضى أزل أوام آلاف من الأطمار، والقلب يعد خواشق الأنسام يحسب أنجم الليل، يعد حقائب الأطفال يبكي كلما عادوا من الكتاب والحقل. ويا مصباح قلبي، يا عدائية الملمات، منى روح ابنتي عودي إلي، فها هو الزاد وهذا الماء جوعا هاك من لحمي طعاما. آه قفشة أنت يا أم، فعضي من دمي ماء وعودي كلهم عاد. كأنك برسفون تخطفتها قبضة الوحش، وكانت أمها الولها أقل بنا وأوهاما من الأم التي لم تدر أين مضيت. في نعشي على جبل بكيت، بعدت هب الوحش أمنام. وحين تموت نار الليل، حين يعثث الوثن على الأجفان، حين يفتش القصاص في النار يلمح من سفينة سندباد ذوائب الصفار، ويخفت صوته الوهن يجل دمي إليك يطن يقطرني أسى بار. مضت عشر من السنوات، عشرة أدهر سود، مضى أزل من السنوات منذ وقفت في الباب أنادي، لا يرد علي إلا الريح في الغابي تمزق صيحتي وتعيدها، والدرب مسدود بما تتنفس الظلماء من ثمر وأعناق. وأنت كما يذوب النور في دوامة الليل، كأنك قطرة الطل تشردها التراب. أكاد من فرق وأفرادي أسرائل كل ما في الليل من شبح وانطل. سائل كل ما طفل أبصرت ابنتي أرأيتها أسمعت من شاء. وحين أسير في الزحمة أصغر كل وجه في خيالي، كان جفناها كغمغمة الشروق على الجداول تشرب الظلمة، وكان جبينها وأراك في أبدا من الناس مودعة، فآه لو أراك وأنت ملتمة. وأنت الآن في سحر الشباب غصيره القاسي يغلغل في عروقك، ينهش النهدين والثغرى وينشر حولك العطرى، فيحلم قلبك المسكين بين النور والعتمة بشيء لو تجسد كان فيه الموت والنشو. وأذكر أن هذا العالم المنكوت
تملأ كأسه الشقوة وفيه الجوع والآلام، فيه الفقر والدار. أأنت فطيرة تتضرع الأجيال في عينيه، فهي صمو يريد الزاد يبحث عنه والطرقات ظلماء. أحدق في وجوه السائلات، أحالها السقم ولونها الطلا، فأراك فيها أبصر الأيدي تمد، أحس أن يدي معهن تعرض درقة البرد على الأبصار، وهي كأنهن أدارها صنم تجمد في مدى عينيك أدعية وسال دم. فأصرخ في سبيل الله، تخنق صوتي الدمع بخيط الملح والماء، وأنت على فمي لوعة